خويا عادل، واش الوداد جابوا شي انتدابات جديده؟ راه البارح هضرنا على هذه القضية ديال الوداد. يمكن الوداد هذا العام غيديروا اغلى صفقة في التاريخ ديال البطولة الوطنيه. يمكن لاعب غتشريه الوداد بمليار ونص، مليار، بين مليار ونص و2 المليار، باش غيجيبوا لاعب في المنتخب البرازيلي. غيجيبوا جوج، واحد من اتلتيكو مينيرو وواحد من هذا جا من كورينتيانز، فلومينينزي اتلتيكو مينيرو. جوج اللاعبين، واحد niveau طالع. غتكون يمكن اكبر فريق مغربي كيشري لعاب في البطولة بعد نيانغ، اللي تا هو غادي لواحد المليار. غادي بهادي لا ماركيتي هادي لا ديتي هادي غادي تا هو. كنظن هاد الشيء اللي كاين. جوج اللاعبين غيجيو ان شاء الله، راه كيناقشوا معاهم. يمكن الطلبات كثيره. مزيمزي داروا لهم الطرح المعقول، كيتسناو في الرد. اللاعب باغي يجي، حيت موكوينا هضر مع اللعاب، اللاعب باغي يجي، ولكن الاخرين باغيين يخلصوا كاع الكريديات يمكن اللي عليهم بهاد l'affaire. mais الوداد حبسوا في واحد السقف، قال لهم ها ال montant اللي غتاخذوا، بغى يجي مرحبا، ما بغيتوش الله يعاوننا ويعاونكم. وكاين arrière droit، جوج ديال اللاعبين مغاربه، واحد franco-marocain، واحد بلجيكي مغربي. كيشوفوا شكون اللي غادي يقدر يجي. هادو هما اللاعبين اللي ثلاثه، جوج ولا ثلاثة اللي غيقدروا يجيو قبل le 19.